عليكم الإخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. وكانت ديال يوم الأحد على السان كلود الخوت. هاد الكانتي هذا غيكون إن شاء الله مربوح في البرونوستيك ديالنا إن شاء الله. وعندي واحد الإحساس غادي يكون عندنا لاريفي إن شاء الله. المهم الخوت 16 بارطو سان كلود، لا ديستونس غدا 2400، هونديكاب 19.5. الخيول ديالنا الخوت فيهم تقريبا واحد 3 ديال لي زوت سايدر مع 5 ديال لي فافوري، 5 ديال لي فافوري مع 3 ديال الاوتسايدر. ما غاديش نهزو البيناليزاسيون، ما غنهزوش البيناليزاسيون. هذا هو الخيول كاع اللي زادوها البوا. الخيول اللي زادوها البوا الخوت كاين 2، كاين 7 وكاين رقم 8. هادو تيبقى الويت بين قوسين، يقدر يبلاصي 5 إلا جا غيبلاصي 5. وغادي نحاولو نديرو ليه بلاصتو الخوت، مي لي شوفو ديالنا الخوت. كاين اول عود الخوت، طوكار لاباز ديال الكورسا هو الرقم 15. هاد العود هذا تنظن ما غيخسرش. هذا هو لي بونيس والتيرسي هو الكنز رقم 15. العود الثاني الخوت غادي نمشيو عند رقم 12 بلوس وان يوهان باربيرو. عود عنده 4 سنوات فايت، حقق الكانتي ديالو ولكن باقي ما ربحش الكانتي. وغادي نزيدو الخوت الرقم 5 بريت اوف فاير كريستوف سوميو، عود سبيسياليست في السان كلود. ما غيخسرش حتى ال5، تنظن انا ما غاديش يخسر. قلنا الخوت الكنز والدوز والسانك، وغنزيدو الرقم 10 الكرون فافوري ديال الكورسا. تيرو شيرشي على الفيكتوار ديالو. هاد العود هذا خصو يربح. وغادي نزيدو الخوت الرقم 1 انفيستور، غانيو دوزيام غانو ديوزيام، ميكايل بارزالونا، ستيفان واطيل، انفيستور. تنظن هاد العود يقدر يجي من لي 5 بروميي. وغادي نمشيو من موراها نشوفو البرونوستيك ديال الجيني كورس. وديك الساعة غادي نزيدو العود اللي بقى لينا الخوت هو الرقم 11 زوليان سن. هاد العود هو الاوتسايدر عندي، لي جوج ديال لي زوتسايدر 11-15. هادو تنظن لاباز ديال الكورسا غدا 11-15. عقلوا الخوت على هاد 11-15، تنظن تدخل في لاباز. وزدنا معاهم الخوت 11 و15 و12 و10، ومشينا عند 5 وعند 1. وغادي نزيدو تقريبا الخوت. نشوفو واحد العود الرقم 3 هالي فون، خيول ديال فرانسوا هنري غرافار. يقدر يدير شي حاجة الخوت. هاد العود هذا يقدر يبلاصي. هادو هما الخيول ديالنا الخوت 7 شوفو، الكنز و12 و11 و10 و5 و3 و1. وتيبقى لنا اخر عود الخوت يقدر يبلاصي هو الرقم 7 الساليسمان. والساليسمان رقم 7 يقدر يبلاصي. ما يدخلش عندي هذا العود في التيرسي. الرقم 7 راه ما يدخلش في التيرسي. إلا دار شي مجهود بلاصتو 5 4. الخيول اللي غادا تجي كاين الكنز و12 و11 و10 و5 و3 و1. نعاودو الخوت 15 12
11 10 5 3 1. 7 هو آخر عود، ويتيام بلاص عندي أنا في الكلاسمون ديال السيليكسيون، هو الرقم 7. وغادي نمشيو لواحد الكورسة نتفرجو فيها ما بين 7 و 15 في الكومبين. عود هو لي بونيس، كنتمنى دهيكو بينيير هو اللي راكب عليه، تنتمنى يكون في اون فورم هاد الجوكر. اما العود انا لا كنعرف هاد العود هذا وعود صحيح. المهم الخوت قبل ما نمشيو للكورسة نتفرجو فيها، غادي نشوفو لي فافوري ديال الجيني كورس. 11/5 11/5 وكاين 50 شونس 12 و 7 و 3 و 2 و 15. كما كتشوفوا الشمساباد زادوه، ولكن الشمساباد راه كيمشي عليه ميكايل بارزالونا، شافو بيناليزا تحول عند الان. الشمساباد الخوت تنظن راه ما غيبانش. وفي اوتسايدر كاين 16 عاود اللي كان دار مفاجأة في نونت وفي تولوز، وكاين 11. هاد العاود كيتسال، هاد العاود هذا زوليانسن 6 في سانكلود تقريبا ب61 كيلو. هذا خصو يدخل هاد العاود هذا. غريغوري بينوا كان دار 6 58 كيلو، 6 بلاص. هاد العاود خصو يدخل في الكانتي. وعنده وقيلة السانكلود 3 في 2400. تنظن هاد العاود كما كتشوفو 3 وبرايت اوف فاير الرقم 5 12، بود سكويز 12، شاك بوينت شارلي. هاد الكاتيجوري عالية، الكاتيجوري شوية مشات في الريفيرونس 19. غدا ان شاء الله كاين الريفيرونس 19.5 والريفيرونس 19 كتر من الريفيرونس 19.5. هادي فقط برايت اوف فاير كانت ضربوه في لاريفي. هاد العاود هذا ضربوه في لاريفي. اتونسيون اتونسيون اتونسيون. عاود تقريبا هاد العاود هذا عاود راه صحيح، ولد التيران. يقدر يجي في التيرسي. هاد العاود هذا يقدر يجي في التيرسي. المهم هاد 11/5 ما تنظنش غيجيو في 3، واللي غيلعب طويل راه غيجمعهم كاملين، غيزيد معاهم 12 و 15 و 11 وداك 3 و 7. شي واحد فيهم يقدر يبان، 3 و 7 شي واحد يقدر يبان فيهم. غادي نمشيو الخوت لفرانس كالو نشوفو نتفرجو في 15 اخر كورسة ديالو مع الرقم 7. الرقم 7 في الكومبين. هاد العود كان عندنا في الجيملي تقريبا، في الجيملي بروميير هانديكاب وقيلة. على جاري الهانديكاب في ألمانيا، جاري الهانديكاب في ألمانيا. هو بروميير هانديكاب فرنسا، بروميير هانديكاب فرنسا. كان جاري في 2400 وكنت لاعب هاد العود. كان عندنا غير كورس باركورس كنت لاعبو، وكان خسر في دار 4 في اخر لحظات تقريبا. كان غادي 12. هو مول الزرق، وكان جاتلو غير جيبيرا هي اللي كانت حيداتو. كانوا 2 ألمانيين في الراس، كانوا 2 ألمانيين في الراس، وكان عاود ديال اكاخان غيدير 3. هو مول الزرق غيفيني عليه في اخر ثواني. وهذه لا كونديسيون
هادي راها كونديسيون غادي نمشيو نتفرجو فيها الخوت. فرانس قالو غنتفرجو في هاد الكورس ديال 2400. تنظن هاد العود مأكد منو 100% غادي يجي من لي تروا بروميي. جو بونس غيجي من تروا الثلاثة الاولين هاد الكنز هذا. يا ريت هاد الشوكير هذا يكون في اوج العطاء ديالو غيدخلو. انا مأكد منو الخوت غادي يدخلو هاد العود هذا. غادي نمشيو عند الكنز مباشرة. الكنز بروميير هانديكاب عندي غيجري في فرنسا. بروميير هانديكاب فرنسا غنتفرجو في اخر كورسة ديالو في الكومبشي على نمرة 7. جو بونس على نمرة 7 ولا نمرة 11 مبقيتش عاقل، اولا نمرة 7 تنظن. نمرة 7 كان دار كاتريام في ديرنيير مينيت. هي هادي الكورسة ديالو نتفرجو فيها. وكان جا ديلاوار كانيو هذا. Il s'élance pour la 8e et avant-dernière épreuve du نزيدوها شوية pour aborder la ligne opposée. À l'arrière-garde, il y a toujours Cressida. Si tout va bien, Jupira et le débutant Christmas. هو الرقم 7. وي هو الرقم 7. Assez rare de voir ça sur les forums de Compiègne. Le peloton qui vient complètement en dehors, le long de la lisse extérieure. Ricardo et Mikel Barzalona ont donc emmené l'ensemble du peloton. Owen Wolf est sur ses talons devant le dessus, avec en léger retrait Calculating. هو العود راه سميتو اون وولف. وكريسيدا راه مشات ربحات جوج كانتيات مرادفين. ربحات الكانتي في كريسيدا ديال سيفان واطير راه ما جاتش. هو الرقم 5. Qui patiente à hauteur de Salisman, le poulain du Salisman. quand Dilawar vient en retrait. ساليزمان راه هو السبعة ديال الغدا. ساليزمان هو عند نمرة 3. Devant Cressida, devant également l'As Wild Gypsy Boy, avec à l'arrière Jupira, si tout va bien, qui va peut-être couper par la corde dans quelques instants, et Christmas qui est dernier. Et Ricardo qui montre toujours le chemin à ses adversaires. Owen Wolf en deuxième position devant Sioux. Calculating a le bon parcours. Le favori est en 4e position, tout près des premiers. Devant Salesman, Dilawar avec à son extérieur Wild Gypsy Boy. Jupira est un peu plus loin avec Dilawar. Cressida, si tout va bien, qui semble avoir beaucoup de ressources. La porte s'est refermée devant lui alors que dernier se figure toujours le numéro 10, Christmas. Entrée de la dernière ligne droite, plusieurs tactiques semble-t-il dans cette épreuve puisque Mikel Barzalona est resté à la corde avec l'animateur Ricardo, le numéro 11. En pleine piste, il y a Owen Wolf devant le numéro 2, Sioux complètement à l'extérieur. Calculating maintenant qui passe à l'attaque et qui semble prendre le meilleur. Dilawar, le numéro 4 est lancé à présent par Christophe Soumillon avec Calculating qui est attaqué par Dilawar. Jupira également qui vient complètement dehors. En pleine piste, Owen Wolf également qui se défend bien. Dilawar, le numéro 4 est peut-être parti vers la gloire, mais à l'intérieur, il y a toujours Ricardo, mais également Owen Wolf. Dilawar, le numéro 4, semble-t-il le meilleur aux abords du poteau. Dilawar, le numéro 4, qui va finalement s'imposer dès sa deuxième tentative, il confirme. المهم الخوت ضربوه في البوطو هاد الكنز هذا وعطاوها لجيبيغا. جيبيغا ما جارياش غدا تا هي شوفالتو كانت هي العودة هادي. المهم الخوت الكنز باز، الأونز تا هو حطوه في لاباز، الخمسة تا هو في لاباز، والعشرة في لاباز. إلا عندكم شي عود زيدوه. حتى داك الدوز راه تا هو خصو يدخل في لاباز. المهم هادو 5 ديال الخيول فيهم الحي. تيبقى الان والطروا والسات. ممكن. المهم الخوت هادشي اللي كاين، وتحياتي لكم ومع السلامة.